ايه هو سر الثقة في النفس؟ تعال اقول لك السر اللي محدش هيقوله لك. السر مش انك تبقى جامد ومفيش فيك غلطة. السر انك تبطل تحارب عيوبك وتبدأ تصاحبها. تعال نتفق على حاجة، انت بني ادم، يعني ايه؟ يعني فيك عيوب وفيك مميزات. دي مش شتيمة، دي الفطرة. المشكلة بتبدأ لما ترفض تشوف العيوب دي وتستخبى منها وتبررها وتقول انا كده وخلاص. وساعتها جودة حياتك بتقع واختياراتك بتبوظ وانت مش فاهم ليه. السبب بسيط، ما ينفعش تصلح حاجة وانت اصلا مش معترف انها بايظة. هقول لك قصة حقيقية. هنري فورد مؤسس شركة فورد، الراجل اللي اخترع خط الانتاج الحديث، كان فاشل في الدراسة، ما بيعرفش يكتب صح ولا يحسب صح. المهندسين اللي شغالين عنده كانوا اذكى منه بمراحل. لما الصحافة هجمته وقالوا عليه جاهل، رفع عليهم قضية في المحكمة. سألوه أسئلة تاريخ وجغرافيا، معرفش يجاوب ولا سؤال. عارف رد قال ايه؟ قال انا مش محتاج اعرف اجابة كل سؤال، انا محتاج اعرف فين الاقي الراجل اللي عارف الاجابة. فورد اعترف انه مش كامل، اعترف بعيبه، واستخدم الاعتراف ده عشان يوظف الناس الصح. الاعتراف بالنقص مش ضعف، الاعتراف بالنقص هو اللي خلاه يعمل الامبراطورية. علشان كده الخطوة الأولى في قوة الشخصية مش إنك تبقى جامد، الخطوة الأولى تقف قدام المراية وتقول أيوة أنا عندي أجزاء محتاجة تطوير. مش عشان أنا وحش، لا، عشان أبقى بني آدم أحسن، عشان جودة حياتي تكون أحسن، عشان لما أجي أختار شغل أو علاقة أو قرار أختار صح، مش من مكان خوف. اللي بيرفض عيوبه، عيوبه هي اللي بتسوقه، واللي بيصاحب عيوبه هو اللي بيسوقها. في قصة كده من التراث، واحد راح لحكيم يشتكي له: يا حكيم، انا كل ما احاول ابقى كويس بقع تاني، انا فاشل. الحكيم اداله كوبايه متشققه وقال له املاها ميه من البير. الراجل كل ما يملاها الميه اتنقت من الشقوق على الارض، على ما يوصل للحكيم تكون الكوبايه فضيت. بعد كام مره قال للحكيم: شفت، انا فاشل، مش عارف املى الكوبايه. الحكيم قال له: بص وراك. الراجل بص لقى الطريق اللي مشي فيه كله زرع اخضر علشان الميه اللي كانت بتقع من الكوبايه. قال له: شقوقك دي هي اللي ساقت الطريق، عيبك مش ضدك، عيبك ممكن يبقى سبب خير لو اعترفت بيه ووجهته صح. انت مش كوبايه سليمه، انت كوبايه مشققه، ودي مش المشكله. المشكله انك تبقى مستني تبقى سليمه عشان تبدا. هديك مثال يفهمك الفكره. في راجل عيبه ان هو بيحب يتمنظر، بيحب الناس تقول عليه صالح وكريم. كل ما يشوف فقير في الشارع يطلع فلوس قدام الناس كلها ويديله. نيته مش لله 100%، نيته فيها حب ظهور. بس السؤال هنا، هل الفقير ده استفاد ولا لا؟ استفاد. هل ربنا رزق الفقير ده عن طريق عيب الراجل ده؟ ايوه. العيب ده حب الظهور، ربنا سخره عشان يبقى سبب في رزق واحد غلبان. الفكرة انت مش لازم تستنى تبقى ملاك عشان تتحرك، حتى عيوبك ممكن تبقى سبب خير لو وجهتها صح. طيب نطبق الكلام ده على اكتر عيب بيكسر الناس: قلة الثقة في النفس. قلة الثقة مش بتيجي من موقف واحد، بتيجي من 10 جمل بتقولها لنفسك لحد لما يصدق انها حقيقة. زي رأي الناس فيا هو اللي بيحدد قيمتي، لو اتكلمت هبان غبي، لازم اكون خبير قبل ما ابدأ. ليه العقل الباطن بيعمل كده؟ فاكر لما قلنا العقل الباطن حارس؟ هو فاكر ان المعتقدات دي بتحميك، لو اتكلمت هتترفض فالاحسن تسكت، لو بدأت هتفشل فالاحسن ما تبدأش. هو غبي بس نيته خير. العقل الباطن ده زي الام المصريه، بتخاف عليك زياده فحبسك في البيت. العقل الباطن ما بيتقفش عليه، لازم تقنعه بالدليل ان معتقده غلط علشان تقنعه بمعتقد جديد. ده اسمه تفكيك المعتقد. تعال نشرح واحد علمي، هنمسك اخطر واحد فيهم: لازم اكون خبير قبل ما ابدا. التفكيك، مين قال كده؟ هل ستيف جوبز كان خبير في الموبايلات لما عمل ايفون؟ لا. هل ريتشارد برانسون كان فاهم في الطيران؟ لا. الخبره بتيجي بعد البدايه مش قبلها. المعتقد الجديد كفايه اكون عارف الخطوه الاولى، الباقي هتعلمه وانا ماشي. علشان تخلي ده جزء من سلوكك، الاسبوع ده اعمل حاجه واحده وانت مش جاهز. نزل ستوري، اسال سؤال، قول رايك. الثقه هتيجي بعد ما تتصرف مش قبل ما تتصرف. ستيف جوبز اتطرد من الشركه اللي هو اسسها. تخيل، ابل طردت ستيف جوبز في 1985. مجلس الاداره قال عليه متغطرس ومش بيسمع كلام حد. الصحافه كلها كتبت جوبز انتهى. لو كان صدق ان رايهم هو قيمته كان اختفى وقعد يعيط. عمل ايه؟ اعترف انه غلطان في طريقه ادارته، راح اسس شركه جديده اسمها نيكست، وبعدها اشترى بيكسار. اتعلم، غلط واتطور. بعد 12 سنه ابل كانت بتفلس، فراحوا جابوه هو تاني ينقذهم، ورجع خلاهم اغلى شركه في العالم. الدرس: الطرد كان شق في الكوبايه بتاعته، والشق ده هو اللي سقى الطريق اللي رجعه للاقوى. هقول لك على واحد تاني، مايكل جوردن،
اعظم لاعب كرة سلة في التاريخ اترفد من فريق المدرسة الثانوية. المدرب قال له انت قصير ومش هتنفع. روح بيتهم عيط لامه، بس تاني يوم راح اتمرن لوحده. قال جملة مشهورة: فشلت في اكتر من 9000 رمية في مسيرتي، خسرت 300 ماتش، 26 مرة الفريق كله وثق فيا اجيب الرمية الاخيرة اللي تكسبنا وضيعتها. انا فشلت مرة واثنين وثلاثة والف في حياتي، وده سبب نجاحي. جوردن ما سماش نفسه فاشل، سمى الفشل بيانات. قال دي معلومات بتقول لي اتدرب على ايه بكره. وانت بتسمي الفشل حكم اعدام على شخصيتك. شايف الفرق؟ في قصه تانية، قصه جاك ما مؤسس علي بابا، اغنى راجل في الصين، اترفد من 30 شغلانه. قدم في الشرطه قالوا له وحش، قدم في KFC كان عدد المتقدمين 25 واحد، قبلوا 24 واحد ورفضوه هو. قدم على جامعه هارفارد 10 مرات واترفض، الانجليزي بتاعه كان ضعيف. لما حب يعمل موقع علي بابا جاب 17 من اصحابه في شقته، 16 منهم قالوا له انت مجنون ومش هتنفع. عملها، ومش هو مش خبير انترنت ولا خبير بيزنس ولا شكله حلو، كان بس معترف انه ناقص، بس مصمم يبدا. دلوقتي علي بابا اكبر من امازون. ليه؟ علشان بطل يستنى يبقى كامل. دلوقتي واجبك الاسبوع ده خطوتين. اول واحده ورقه وقلم، اكتب عيب واحد بس انت مكسوف منه وبيكسر ثقتك، جنبه اكتب العيب ده ازاي بيبيظ جوده قراراتي. 2، اختار معتقد واحد من اللي قلناه واكسره بفعل صغير. مش عايزك تبقى خبير، عايزك تاخد بس الخطوه الاولى. الفعل الصغير او السلوك الجديد اللي انت هتكتسبه ده علشان نثبته مع المعتقد الجديد بيحتاج تعمله 21 يوم. هتحس بفرق اول مره هتعمله، بس علشان يتثبت محتاج على الاقل 21 يوم. وافتكر دايما ان الثقه بتيجي بعد الفعل مش قبله. انا خلصت كلامي، دلوقتي دورك انت. اكتب لي في الكومنتات ايه اكتر عقبه في شخصيتك حاسس انها موقفاك، او معتقدات انت مصدقها ومكتفاك. جلد ذات، تسويف، خوف من راي الناس، عصبيه. اكتر عقبه هيكتبها الناس هي اللي هنفككها سوا في الحلقه الجايه. انا مش هقرر لك، انت اللي هتختار. سلام.